يعني هذا الحر مبرده ماكو بالبيت. السلام عليكم، شلونك حجي؟ شو اخبارك؟ شلونك زين؟ شلونك بعد؟ ما عندكم مبرده؟ ما خربت ساعات وطلعت بحال العتي. عم الجو حار يعني. هاي والله شو المروحة. بس على المروحة. على المروحة. يعني هذا الحر مبرده ماكو بالبيت. فاتمنى يعني من اهل الخير اللي يقدر يوفر الله مبرده يرحمه. لعائلة ابو حسن لا يقصر يعني. والله العظيم التنور على التلميع وهالمبردة قدامك مطلعها برا، حتى فراشات عندي مطلعها. تريد تبيعن؟ اي والله، هذا اللي كنا من باب السما تطلع. اي شفت انا، صحيح. زين طلع. يعني تبيعن حتى توفر مصرف للبيت. اي، هسه تلقيت هناك 8 دينار ما عندي. يعني ربع دينار ماكو بالبيت، يعني شو هسه شو احكي؟ والله ما ادري شو احكي. هذا الايجار. رحم الله. واحنا بالخدمة.